تنفرد كاميرا قناة الحرة بالتقاط هذه المشاهد التي تصور اللحظات الأولى لدخول مياه السيول الحدودية إلى منخفض الشويشة عند المناطق القريبة من السدة الترابية المحيطة بمدينة الكوت أراضي الشويشة الجرداء سرعان ما تحولت إلى بحر هائج بالأمواج الفيضانية التي اشتاحت العديد من القرى في طريقها هذا المي متجه قبل خمس دقائق نحن واكبين لأنه لم يكن مي الآن يتجع على محاوة وصل الآن يتجع عليهم المي المفروض الآن منهم كلهم نفير عام على كافة المحافظة الجيش والشرطة مياه الموجات الفيضانية التي لم يكن متوقعا أن تصل بهذه السرعة إلى حوض الشويشة الذي يحيط بمدينة الكوت غمرت مساحات شاسعة وعلى مد البصر بوقت سريع خلال ساعات قليلة من نهار هذا اليوم حيث يجري العمل على تحويل جزء منها إلى القسم الجنوبي من منخفض الشويشة لتخفيف الضغط المائي على سدة الترابية التي تحمي مدينة الكوت من خطر الفيضانات ما مار علينا هينش يقلك سنين صار هو ما مار علينا لأن الشويشة وبعد راح يجي موي بعد راح يجين موي احتمال أن يوصل للكوت كمية الأمطار التي سقطت يعني كبيرة جدا لم تعهد المحافظة سابقا منذ عام 1994 عدنا عدة قرى قد يعني غرقت بالكامل صباح هذا اليوم لن تكون موجودة وحاليا كمية كبيرة من المياه ونحن نخشى أيضا من السدة الوترية مناشدة إلى سيد وزير المغرد المحترم يعني هذه جعلها بحيرة خزن وفي محافظة ميسان التي تبدو أقل تأثرا بموجة السيول من جارتها محافظة واسطة تكثف السلطات المحلية من إجراءة إعادة تأهيل السداد الترابية في محيط قضايا للغربي في ظل التوقعات بارتفاع وطيرة هطول المطر على الجانب الإيراني لكن محافظة ميسان أشار إلى عدم وجود مؤشرات مقلقة بشأن قدوم موجات فيضانية حتى الآن هذا الجهد المشترك حقق نتائج طيبة في هذا الموضوع إن شاء الله أنه بالوقت الحاضر لا يوجد مخاوف كالمخاوف التي كانت في عام 2016 أعتبر أنه تأهيل لسداد الشماشير التي هي ما بين محافظة ميسان ومحافظة واسطة المخاوف إنه إذا حدثت أنطار في الجانب الإيراني أو على الحدود لربما هذه السد الوقائية الموجودة يعني راح يصير عليها لود عالي من المياه بسرعة جريان عالية وصلت بوادر السيول الفيضانية إلى منخفض شويشة القريب من مدينة الكوت برغم انحباس المطر على المناطق الحدودية بين العراق وإيران فيما تكثف حكومة ميسان المحلية جهودها الميدانية لدرء خطر الفيضان عن مناطق الشريط الحدودي ضمن محافظة ميسان ومنها قضاء علي الغربي من أطراف مدينة الكوت أكرم ربيعي الحرة ترجمة نانسي قنقر